مرحبا. طبعا شفنا احنا اكثر من فيديو، مو فيديو واحد، بس اكثر فيديو اللي شدنا واللي قهرنا واللي صدق فور دمنا انه هاي طفلة. حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل على كل شخص كان هناك وساهم بهذا الموضوع. الى متى؟ الى متى هذا التخلف؟ الى متى هذا العقلية؟ تعال شوف الناس وين وصلت، الناس وين صارت، تعال شوف الدول وين صارت. حسب الله ونعم الوكيل. وكل شخص كان هناك وساهم فهذا ما عنده ذرة رجولة. واحنا ما مجبورين انه بعض التعليقات اشوف شو وداهم وش طلعهم، ما مجبور الناس انه واحد اليوم ما يطلع عائلته او ما يطلع، والله لانه اكو اخلاق سز وزومبي موجودين بالشارع. لا، ما مجبورين والله، لا حد يبرر، وكل شخص يبرر هذا مساهم بهذا الموضوع، هذا دي أيدهم على هذا الشيء. وأتمنى أنه يتحاسبون، وأتمنى بأسرع وقت، لأن هذا مو عذر مال طلعها أو شو وداها، هذا مو عذر. الشارع مو مال خلفكم، الشارع للكل. يوم هذا يوم مميز، يوم الناس تحتفل بيه، الناس تطلع، الناس تتنفه، تتونس ويا عوائلهم. مو والله حضرة جنابكم اللي ما عندكم ذرة أخلاق تجون والله طلعت خلنا نتحارش بيها. لا، هذا مو عذر. انتو اسلام، انتو تعرفون الدين، انتو تمشون على مسيرة الإمام الحسين عليه السلام. بري منكم الإمام الحسين، لأن لو انتو صدق تمشون على مسيرة الإمام الحسين عليه السلام كان ما سويتوا اللي سويتوه. فبري من عندكم الإمام الحسين، وبري من عندكم الإمام علي اللي تسمون به، وحسب الله ونعم الوكيل بيكم وبكل شخص ساهم. وإن شاء الله حق هاي البنية وغير بنات ما يضيع، إن شاء الله تطلع بيكم وبعرضكم هم.